السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد تلقى المسيح الموعود عليه السلام الوحي التالي: لا إله إلا أنا فاتخذني وكيلا. طمأن الله تعالى في هذا الإلهام المسيح الموعود عليه السلام بأنك لا تحتاج إلى أن تنظر إلى أي جهة أخرى، فأنا الذي يصلح جميع أمورك ويتولاها، وأنا الذي يرقب جميع هذه الأعمال، وأنا الذي سيهيئ أسبابها. ولما اتخذتني إلهك، ولما أنا الذي بعثتك لنشر الدين، فلا داعي للقلق، فأنا الذي يقدر على إصلاح جميع أمورك ولأصلحنها. قد شرح المسيح الموعود عليه السلام نفسه هذا الإلهام باختصار وقال: أي أنا الذي هو الوكيل في كل أمر. يقول الله تعالى: فاتخذني وكيلا ولا تعتبر أي دخل للآخرين في أعمالك. يقول المسيح الموعود عليه السلام: لما نزل هذا الوحي خفت وارتجف قلبي وقلت في نفسي إن جماعتي لا تصلح لأن يخاطبها الله تعالى. فنظرا إلى هذا الإلهام وجه عليه السلام جماعته إلى أنه يجب أن يتذكر كل فرد من الجماعة أن الله ليس بحاجة إلى خدماتكم ولا إلى تعاونكم ولا إلى تضحياتكم. ولما أقام الله سبحانه وتعالى هذه الجماعة فهو المدبر لأمرها. قال عليه السلام لجماعته: ما تحظون به من فرصة للخدمة اعتبروه فضلا من الله تعالى. فأدرك أفراد جماعته هذا الأمر واستعدوا لتقديم كل نوع من التضحية لكي يجذبوا أفضل الله تعالى ولكي يكملوا ويتمموا مهمة المسيح الموعود عليه السلام. ومنها التضحية المالية التي ضربوا لها
نماذج عليا في حياة المسيح الموعود عليه السلام وفيما بعد أيضا، ويرون هذه النماذج إلى يومنا هذا أيضا. لا يعتبر هؤلاء المضحون تضحياتهم هذه منة على الجماعة، بل هم يشكرون الله تعالى على أنهم وفقهم للتضحية. وكذلك في هذا الإلهام إشارة إلى أن نظام الخلافة المستمر بعده عليه السلام يجب أن يراعي هذا الأمر، بأن نستعين بالله تعالى ونتوكل عليه ساعين لأداء حق عبوديته تعالى ومتوكلين عليه، فيسهل الله تعالى بنفسه في جميع الأمور ويصلحها ويهيئ أسباب الإنجاز لإنجاز المهمات إن شاء الله تعالى. وكلما قلت نرى مشاهد نصرة الله تعالى إلى يومنا هذا، والله سبحانه وتعالى يجعل في قلوب الأحمديين أهمية التضحية، وهم يرون نماذج خارقة للعادة أيضا. يوجد في الجماعة نظام الوصية ونظام التبرع العام، بالإضافة إلى ذلك هنالك صناديق أخرى، ويقدم أحباب الجماعة نماذج غير عادية للتضحية. هناك صندوقان مستقلان، أي صندوق التحريك الجديد وصندوق الوقف الجديد. أولا كان الصندوق أو صندوق الوقف الجديد في باكستان فقط، ثم عمم في العالم كله، وبعده أيضا قد وسع جدا، ونرى نماذج التضحية غير العادية في أفراد الجماعة. كما يعلم أفراد الجماعة أنه عندما بدأ هذا الصندوق فكانت غايته تنشيط أعمال التبليغ والتربية في القرى والمناطق النائية، ثم عندما عمم في العالم كله فحينها أيضا كانت له أهداف معينة، وهي أن ينفق منه في مناطق خاصة، والمناطق التي كانت حددت له كانت الهند في أول الأمر، ثم عمم هذا الصندوق لتنشيط أعمال التربية والتبليغ في إفريقيا وفي دول فقيرة أخرى. سألني أحد الشباب أنه لما عمم صندوق الوقف الجديد في العالم كله، والذي كان أولا محدودا في باكستان فقط، فما الداعي الآن لاستمرار صندوق التحريك الجديد، أو ما هي غايته؟ قد يطرأ في ذهن شخص آخر أيضا سؤال بأن هناك صناديق متعددة، فما غايتها؟ فلكي أوضح قليلا هذا الموضوع، كما قلت أنه ينفق من صندوق الوقف الجديد في بلاد معينة وفي مناطق معينة، والتبرع الذي يدخل في صندوق الوقف الجديد من البلاد الغربية أو البلاد الغنية ينفق عموما في المناطق القروية في أفريقيا وفي الهند،
بل عندما عمم الخليفة الرابع رحمه الله تعالى هذا الصندوق، فكان يهدف من تعميمه في البلاد الغنية أن تسدد منه مصاريف الهند وقاديان تحديدا. أما مصاريف التحريك الجديد فتكون في جميع بلدان العالم حيثما طرأت الحاجة، ولأن النقود تأتي في المركز فترسل من المركز لتسديد الحاجة. على كل حال، كثير من المشاريع في بلاد فقيرة أو غير متطورة تنجز من صندوق الوقف الجديد. يعلن عن السنة الجديدة للوقف الجديد في الجمعة الأولى أو الثانية من كانون الثاني، لذا سأتحدث اليوم عن الوقف الجديد، وسأعلن سنته الجديدة أيضا، وسأقدم تقرير السنة الماضية أيضا كما هو المعتاد. انتهى بفضل الله تعالى العام 58 للوقف الجديد في 31 من كانون الأول 2015 الميلادي، وفي هذا العام قدم أحباب الجماعة 6,891,000 جنيه استرليني تضحية مالية في صندوق الوقف الجديد، وهذه الجباية تزيد 682,000 جنيه عن السنة الماضية. وفي هذه السنة أيضا احتلت بالأحرى جماعة باكستان المرتبة الأولى بين جماعات العالم من حيث الجباية. وقبل أن أخبر بمراتب الجماعات الأخرى، أريد أن أخبركم ببعض التفاصيل للوقف الجديد. كما قلت أنه قد جبي 6,891,000 جنيه في صندوق الوقف الجديد خلال عام 2015، وثلث هذا المجموع ينفق في البلاد نفسها، أي يؤخذ تقريبا ثلث التبرع الكلي لهذا الصندوق من هذه البلاد غير المتطورة أو الفقيرة وينفق عليها، أي ثلث المجموع الكلي تقريبا تجمع من هذه البلاد الفقيرة وينفق على المشاريع في هذه البلاد نفسها. أما بالنسبة إلى ثلثين الآخرين فينفق ثلث في قاديان وفي جماعات الهند، وهو الهدف الذي من أجله عمم الخليفة الرابع رحمه الله تعالى هذا الصندوق. والثلث الآخر ينفق في أفريقيا والدول الأخرى. وفي الهند بفضل الله تعالى تم بناء 19 مسجدا إلى الآن في هذه السنة، ومسجدان آخران قيد البناء، وأنشئت 23 دار للتبليغ في هذه السنة، و4 دور أخرى لا تزال قيد الإنشاء. وكذلك في قاديان أنفق في تعمير مكان الجلسة وفي مشاريع أخرى. ودولة نيبال أيضا تعمل تحت الهند وتشرف عليها من هنا وكالة التعميل والتنفيذ، وكذلك تشرف على بوتان أيضا. على كل حال، شيد مسجدان مبلطان في نيبال، كما بنيت فيها سقيفتان مؤقتتان. يهتم ببناء المساجد ودور التبليغ بشكل خاص في كل مكان. ذهب وفدنا في إحدى جماعات الهند في قرية بعد مدة طويلة، فأخبرهم الناس بأنهم اعتنقوا الأحمدية قبل فترة، ولأنه لا يوجد لديهم مسجد ولا دار تبليغ، فقال لهم المعارضون إن الجماعة الأحمدية قد انقرضت وزال مركزهم من المحافظة أيضا،
فلن يجديكم البقاء في الجماعة فاتركوها. وهكذا ضاعت كثير من البيعات التي تمت في الماضي نتيجة عدم التواصل معهم. وما لم تكن مساجد، وما لم تكن دور التبليغ، وما لم يكن مبلغون محليون، لا يمكن أن تبقى الجماعة قائمة. لذلك يعترض بعض الناس بأنه أين ذهب عدد كبير من الجماعة؟ ضاع ذلك العدد لأنه لم يستمر التواصل معهم، ولذلك وضعت خطة أنه حيثما وجدت الجماعات وحيثما تتم البيعات ويزداد عدد أفراد الجماعة تبنى هناك مساجد في أفريقيا وفي الهند وفي أماكن أخرى أيضا، وكذلك دور التبليغ. وإضافة إلى ذلك هناك أعمال أخرى تتطلب مصاريف. عقدت في الهند ورشات التربية ودورات تعليمية بعدد كبير وتم الإنفاق عليها أيضا، وعدد المبلغين المحليين الذين يعملون في الهند يزيد على 1127 مبلغا، ورواتبهم وسكنهم ونفقات السفر، وهكذا نطاق المصاريف واسع جدا. ثم في أفريقيا يعمل في هذا الوقت 1287 مبلغا محليا في 26 دولة إفريقية، وقد بنيت في القرى إضافة إلى المساجد غرف ومنازل لإقامة المبلغين المحليين في بعض الأماكن، وهناك أماكن لم تبنى فيها بيوت لإقامة المبلغين. وكما قلت إذا كنا نريد بقاء الجماعات فلا بد من إرسال المبلغين على أي حال. وإن كان عددهم حتى الآن قليلا جدا ونحتاج إلى عدد كبير من المبلغين المحليين، على كل حال يسعى لكل ما هو بوسعنا ولا بد أن يسعى له. فحيث لا يمكن بناء المنازل على الفور تستأجر هناك بيوت. وفي هذا الوقت أيضا في أفريقيا مثلا توجد 372 جماعة، حيث أقيم المبلغون المحليون في بيوت مستأجرة، وتم بناء 130 مسجدا في هذه السنة في أفريقيا، و47 مسجدا لا يزال قيد التشييد، وهناك مشروع لبناء 95 مسجدا إضافيا في هذه السنة الجديدة نفسها. ثم في 18 دولة إفريقية قد تم بناء 82 دار للتبليغ و21 دار تبليغ في 13 دولة قيد البناء. وعلاوة على ذلك هناك مشاريع أخرى للبناء، وكذلك في أفريقيا تعقد دورات تعليمية وورشات تربوية لتربية المبايعين الجدد، وقد عقدت في 2156 موضعا قرابة 300 أو 700 ورشة تربوية ودورة تعليمية، واشترك فيها 100,000 مبايع جديد تقريبا، وتدرب فيها ما يزيد على 1132 إماما. وكما قلت تعقد ورشات تربوية ودورات تعليمية لتعليم المبايعين الجدد ولتعليمهم ولجعلهم جزءا فعالا من نظام الجماعة. وإضافة إلى ذلك يبايع كثير من أئمة المساجد الطيبين وينضمون إلى الجماعة، وهم أيضا يحتاجون إلى التربية من جديد وإلى أن يعلموا مسائل الإسلام الصحيح. فتعقد هذه الصفوف والتي يشارك فيها الأئمة أيضا كما قلت، وتعقد هذه الصفوف لأسبوع أو لأسبوعين في أوقات مختلفة خلال السنة. وعقدت هذه الصفوف وعقد هذه الصفوف وإقامة المشتركين فيها وطعامهم كذلك يحتاج إلى النفقات. والتقارير التي جاءت أمامي كنت أرى فيها أن بوركينا فاسو ونيجيريا تحتاجان إلى التركيز والاهتمام، ويمكن أن يتحسن عملهم الذي لا يقومون به حاليا.
على كل حال، أقدم الآن بعض إحصائيات الذين اشتركوا في صندوق الوقف الجديد. أخبرتكم قبل هذا عن الزيادة الحاصلة في تبرعات الوقف الجديد، والآن أخبركم عن عدد المشتركين في صندوق الوقف الجديد. كان في عام 2010 600,000، وكنت في ذلك الوقت قد حثثت جميع فروع الجماعة على الاشتراك في هذا الصندوق، وقلت للمسؤولين: تتعذر عليكم التربية ما لم تشركوا الأحمدين في نظام التبرعات، وهذا العدد قد ارتفع هذا العام بفضل الله إلى أكثر من 1,100,000 متبرع، وما زال هناك مجال كبير. فلفت الانتباه إلى التبرعات مهم جدا كما قلت سابقا، ويقول الله تعالى: لا يتقدم المرء بدونها في الإيمان أيضا. ثم بسبب نظام التبرعات يحدث التواصل مع أفراد الجماعة، والمتبرعون يدركون بركات التبرعات، وتنشأ فيهم الرغبة والشوق في دفع هذه التبرعات. وفي سبيل ذلك أقدم لكم بعض الوقائع أيضا. يقول داعيتنا من تنزانيا: حين أخبرت سيدة قد بايعت قبل شهر فقط في إحدى القرى عن بركات الاشتراك في صندوق الوقف الجديد، قالت: حاليا ليس عندي مال، لكن بما أن السنة المالية تكاد تنتهي لا أريد أن أبقى محرومة من هذه البركات، أرجو أن تنتظرني قليلا. ثم ذهبت إلى البيت وأخذت من هنالك بيضا. هي ذهبت إلى بيتها وأخذت من هناك بيضا وباعته في السوق مقابل 1000 شيلينج، فقدمتها في صندوق الوقف الجديد. فهذه السيدة كانت قد بايعت قبل شهر فقط، فنشأ لديها الإحساس أن دفع التبرعات ضروري. ومثل ذلك تقول مبايعة جديدة أخرى: لم يكن عندنا في البيت شيء للأكل، وكل ما كان عندي من المال تبرعت به في صندوق الوقف الجديد. وكان شخص قد استدان مني مبلغا منذ مدة ولم يكن يسدده رغم مطالبة المتكررة، لكن فور دفع التبرعات تلقيت منه رسالة أن مبلغك موجود عندي فتعالي واستلميه، وكان هذا المبلغ 5 أضعاف ما تبرعت به تقريبا. ثم هناك سيدة من غامبيا بايعت قبل 2 ولم تكن قد أنجبت حتى بعد مضي 10 سنين على زواجها. حين طلبت منها تبرعات الوقف الجديد قدمت بحسب سعتها، وكتبت إلي أيضا للدعاء، فأكرمها الله سبحانه وتعالى ورزقها توأمين. فهي تقول: الآن أدركت ما هي بركات التبرعات. ثم يقول أمير الجماعة من غامبيا: كان أحد الإخوة مريضا في إحدى القرى، بحيث لم يكن يستطيع المشي ولم يكن يعمل، ومن ثم كان وضعه المادي سيئا جدا. في السنة الماضية حين طلبنا منه شيئا في الوقف الجديد تبرع ب5 دالاسيات كان أحدهم تصدق بها عليه. ويقول أمير الجماعة: إن الله تقبل منه بقبول حسن وبارك في صحته كثيرا، إذ أن الإنسان الذي كان لا يقدر على التحرك والمشي يملك الآن قطيعا من الغنم وهو يشتغل في الزراعة، ويقول: إنما أكرمني الله سبحانه وتعالى به، بحيث تخضر وتزدهر زراعتي وأملك عددا من المواشي أيضا. إنما هي فعلا بركات التبرعات فقط. يقول أمير الجماعة في غامبيا بنفسه: فقد زوج إحدى الأحمديات فجأة قبل 7 سنوات، فكانت، أو بالأحرى زوجت إحدى الأحمديات فجأة قبل 7 سنوات، فكانت قلقة جدا عليه، وكان الناس يقولون لها: قد يكون قد مات، إذ قد مضت على غيابه مدة طويلة وينبغي أن تتزوجي،
لكنها كانت ترفض. باختصار، حين وصل إليها المسؤول عن استلام تبرعات الوقف الجديد التي كانت قد وعدت بها، دفعت فورا 5 دلاسيات، وتقول إنها بعد ذلك وجدت سكينة قلبية واطمئنانا. وليس ذلك فحسب، بل قد عاد زوجها فجأة إلى البيت سالما غانما، إذ كان قد انحبس في مكان، أو كان قد وصل إلى مكان تعذرت عليه العودة منه. باختصار، قد تحسنت أوضاعه فعاد إلى البيت، ثم رزقها الله سبحانه وتعالى بفضله ابنة. يقول أحد الأحبريين من فنلندا: كنت قد وعدت بدفع 510 يورو في السنة الماضية، ثم ساءت أوضاعي الاقتصادية هذه السنة ووعدت بمبلغ أقل، أي 100 يورو، وقلت في نفسي إني لا أقدر على أكثر من ذلك. يقول: قد أمسك الله سبحانه وتعالى بيدي ليعلمني درسا، إذ ذات يوم تعطلت سيارتي على الشارع فجأة، واضطررت لأخذها إلى الورشة، وكانت الفاتورة تساوي وعدي السابق في صندوق الوقف الجديد بالضبط، أي 510 يورو. فلما جئت إلى البيت قلت في نفسي إن الله علمني درسا، فرفع الوعد للمبلغ السابق وأنجز الوعد فورا. تقول سيدة أحمدية من سيراليون، وهي مديرة لمدرسة ابتدائية هناك: لقد حثني الداعية على دفع التبرعات، وكنت قد دفعت سلفا ولم يكن عندي أي مبلغ آنذاك. تقول: كان أخي قد تنصر منذ مدة، وكان عاتبا علي ويطلب مني أيضا أن أرتد على الإسلام وأتنصر، ثم سافر إلى أمريكا. تقول: قد دفعت التبرعات بصعوبة، ثم ذات يوم تلقيت منه مكالمة هاتفية وقال لي: يمكن أن تبقي مسلمة أحمدية فلا اعتراض لي، إلا أنه قد ألقى في روعي أن أساعدك فأنا أرسل إليك مبلغا كبيرا. فأرسل المبلغ، فبذلك حصل الاتصال بالأخ أيضا، والسعة في الرزق أيضا. يقول الداعية الأحمدي من الهند إن أحد الأحمديين من مدينة كوميتول ذهب إلى السوق لشراء المجوهرات لابنته، وكان ما زال في محل السايغ إذ حان موعد صلاة الجمعة، فقال لصاحب المحل: سنعود بعد صلاة الجمعة ونشتري الحلي. هناك في المسجد استمع إلى ملخص خطبتي التي كنت أعلنت فيها السنة الجديدة للتحريك الجديد، وكنت ذكرت فيها تضحية السيدة العمياء بالمال، فتأثر بها هذا الأحمدي كثيرا، ودفع ما كان يستحق عليه من بقية تبرعات الوقف الجديد بدلا من شراء الحلي. وحين ذكر ذلك لزوجته بعد الخروج من المسجد فرحت بذلك هي أيضا، وقالت له: أنا الأخرى قد قررت أثناء الاستماع للخطبة أن ندفع مبلغ الحلي في تبرعات الوقف الجديد، إيمانا مني بأن الله سوف يدبر شراء الحلي لابنتنا. يقول المسؤول عن تبرعات الوقف الجديد من سهارنبور الهند إنه ذهب إلى بيت أحمدي في قرية في ولاية يوبي لجمع تبرعات الوقف الجديد، فقال لزوجته: العيد قريب وعندي 100 روبية فقط، فإما أن تشتري ملابس العيد وإما ندفع تبرعات الوقف الجديد. فقالت له: ادفع التبرعات أولا، أما الملابس فيمكن أن نؤجل شراءها. ثم بعد مضي 7 أشهر حين وصلت إلى بيته مرة أخرى لاستلام التبرعات، سررت كثيرا برؤية بيته، فأخبرني صاحب البيت: منذ دفعنا ذلك المبلغ في التبرعات وجدت العمل الكثير، ففي الماضي كنت أسوق جرارا لأحد بالأجرة في حقول الناس، والآن قد أكرمني الله سبحانه وتعالى كثيرا فاشتريت جرارا خاصا، وحصلت في عملي بركات لا تنقطع.
كان أحمدي من قرية أظن اسمها جغت غيري في ولاية أوريسا بالهند قد استدان كثيرا من الناس، وكان يتوارى من الناس لعدم قدرته على التسديد، وأخيرا ترك بلده وهاجر إلى حيدر آباد. فلما عرف به الداعية أو المسؤول عن التبرعات هناك وأخبره عن أهمية التبرعات، دفع ما كان قد وعد به وظل على الاتصال بالجماعة. فبارك الله سبحانه وتعالى في عمله كثيرا، حيث بدأ يكسب المال ووفقه الله لتسديد الديون كلها التي بسببها كان يتوارى من الناس. وليس ذلك فحسب، بل قد اشترى بيته الخاص، فالآن وعد بأضعاف كثيرة من ذي قبل. يقول المسؤول عن التبرعات من بنغال وسكم أحد الأحمديين الذي كان قد انضم إلى الجماعة قبل 10 سنوات من فرع دارجينغ، وكان دوما سباقا في التضحية بالمال. حين وصلنا إليه هذه السنة لأخذ الوعد منه بالتبرعات في صندوق الوقف الجديد، قال: لقد أجريت لوالدته عملية جراحية كلفته 100,000 روبية، لذا هو يعاني من ضائقة مالية، لذا قد خفف الوعد من 22,000 سابقا إلى 17,000 روبية، لكننا حين ذهبنا إليه لاستلام المبلغ دفع المبلغ نفسه 22,000 قائلا، وهذا فعلا ما وعد به. قد خطر ببالي أنه لا يجوز التراجع عن عمل حسن قد تعودته. فعلى هذا النحو أيضا يبارك الله سبحانه وتعالى في الإيمان، حيث يخلق الإحساس في القلوب أنه ينبغي أن تقدم التضحيات لترث أفضل الله أكثر. يقول أحد الأحمديين من موريشيوس: كنت غارقا في تفكير عميق أثناء الاستماع إلى إعلان السنة الجديدة للوقف الجديد في خطبة الجمعة، إذ لم أدفع قط في هذا الصندوق. وأثناء الخطبة نفسها وعدت الله سبحانه وتعالى إنني إن وجدت العمل فسوف أدفع 25,000 روبية محلية، أي 500 جنيه استرليني تقريبا، في صندوق الوقف الجديد. ثم خلال بضعة أيام وجدت تعهدا بمبلغ 500,000 روبية، فتأكدت أن الله سبحانه وتعالى قد رزقني مقابل وعدي ب20 ضعف لما وعدته، فدفع فورا ما كان قد وعد به. يقول شاب أحمدي مخلص اسمه عمره أومو قدوس، وعمره 17 سنة تقريبا، من بنين في أفريقيا، وكان يعمل ويدفع التبرعات، وكان أخوه مريضا ولم يتحسن حتى بعد العلاج في كبريات المساجد، فكان قلقا على صحته، وكتب إلي أيضا رسالة طالبا للدعاء، وانشغل شخصيا أيضا في الدعاء، وتبرع ب1000 فرنك بنية أن يشفي الله أخاه ببركته. فمن الله سبحانه وتعالى عليه كثيرا وشفى أخاه شفاء غير عادي. يقول الداعية هناك: إني قد قلت له أن لا يدفع الآن لأنه بحاجة من المال لعلاج أخيه، ويمكن أن يدفع لاحقا، لكنه رفض وأبرم صفقته فورية مع الله، فأكرمه الله سبحانه وتعالى هو الآخر فورا. يقول أحد الإخوة من بنين وهو يدفع التبرعات بانتظام: في 4 ديسمبر جاء عصابة كبيرة من قطاع الطرق إلى قريتنا ليسلبوا منا الجواميس مهددين بالسلاح، بعد أن كانوا قد سرقوا الجواميس الكثيرة من القرى الأخرى. فساقوا جواميسنا، لكنه فور خروجهم من القرية هبت عاصفة شديدة، فهربت المواشي كلها مذعورة ولم يستطيعوا الإمساك بها. كان هذا الأخ يملك 20 بقرة تقريبا، فعادت إليه كلها، بل جاءت معها الدواب الأخرى أيضا فأعادها إلى أصحابها، وقال للناس بأن الدواب التي عادت إليكم فقد عادت بسبب أنا، وذلك لأنني أدفع التبرعات بالتزام. فانظروا كيف يتقدم في الإيمان أناس في بلاد إفريقية نائية أيضا بعد انضمامهم
إلى جماعة المسيح الموعود عليه السلام. يقول سكرتير صندوق الوقف الجديد في أستراليا عن أحد فروع الجماعة المحلية أن إحدى السيدات سمعت الخطبة عن الوقف الجديد في العام الماضي وترأت بها وتأثرت بها كثيرا. كان عندها $1000 حين ذاك، فدفعت فورا في هذا الصندوق. كذلك يروي داعيتنا في أستراليا قصة طفل صغير ويقول بأننا كنا نتحدث حول هذا الموضوع، وكان الطفل يسمعنا جالسا مع أهل بيته، ثم جاء بعد هنيهة حاملا صندوقه الصغير فيه $100 وقال: هذا تبرع مني في صندوق الوقف الجديد. يقول أمير الجماعة في النرويج أن سيدة نرويجية بايعت حديثا عندما أخبرت عن مشروع الوقف الجديد دفعت 100 كرونة، وهذه عملة محلية هنالك، فورا، وقالت بعد بضعة أيام أن اليوم الذي دفعت فيه التبرع دعاها المسؤول الأعلى منها في اليوم الثاني منه وأضاف 100 كرونة في راتبها، مع أنها لم تطلب ذلك قط، وأضافت وقالت بأنها دفعت 100 كرونة مرة واحدة، ولكنها بدأت تتقاضى 100 كرونة أيضا. لقد بايع أحد الإخوة حديثا في كونغو كينشاسا، وعندما أخبر عن النظام المالية في الجماعة بدأ بأداء التبرعات بالتزام من اليوم نفسه. يقول هذا المبايع الجديد أن ظروفه المالية تحسنت كثيرا نتيجة دفعه التبرعات، وقال بأن كل عمل كان يشرع فيه قبل ذلك لم يكن يزدهر، ولكنه منذ أن بدأ بدفع التبرعات بارك الله تعالى في رزقه كثيرا، وأصبحت عنده بقرات كثيرة. يقول سكرتير الوقف الجديد الوطني في ألمانيا بأن جماعتنا عقدت مؤتمرا واشتركت فيه سيدة مبايعة جديدة، وبعد نهاية المؤتمر أخبرت رئيسة لجنة إماء الله أن هذه السيدة المبايعة الجديدة دفعت 400 يورو، وهو مبلغ كبير في صندوق الوقف الجديد، علما أن السيدة المذكورة أحمدية وحيدة في عائلتها وتواجه معارضة مريرة، ندعو الله تعالى أن ينجيها منها. يقول أمير الجماعة في كندا أن أحد أعضاء مجلس خدام الأحمدية دفع في صندوق المنظمة الإنسانية أولا $25,000 لمساعدة اللاجئين السوريين، وطلب بأن لا يكشف عن اسمه، وكان في الصف الأول من المتبرعين في صندوق الوقف الجديد من قبل، أو لعله طلب منه أن يكون في الصف الأول، ولكنه تردد قليلا ووعد بأنه سيدفع ما يؤهله للانضمام إلى الصف الثاني، ولكنه عندما حان موعد أداء التبرعات قال بأنه سيدفعه بحسب معيار الصف الأول، فاحسبوني في الصف الأول. يقول داعيتنا في تنزانيا أن شخصا كان مسيحيا وانضم إلى الجماعة قبل بضعة أعوام فيقول هذا المبايع الجديد بأن نارا نشبت في السوق في شهر رمضان صدفة واحترقت محلات كثيرة، كما احترق محلي وما فيه من البضائع، وكان معاشي يعتمد على هذا المحل وحده، فاحترت في أمري ولم أعرف ماذا أفعل، ثم أشار علي بعض الأصدقاء أن أقترض من البنك وأبدأ بالعمل مجددا كما فعل جيراني، ولكنني قلت بأن الله يعلم ظروفي وحاجاتي. انظروا كيف زاده الله تعالى إيمانا، إذ قد انضم إلى الأحمدية تارك المسيحية ثم زاد إيمانا إلى هذه الدرجة، فقال لن أفعل ما منع الله عنه، ولن آخذ المال بالربا وإن كانت فيه منفعة ظاهرية. ثم ساعدني قليلا بعض الإخوة المحليين، وساعدتني الجماعة قليلا دون أن أطلب، وبذلك شرعت في العمل مشددا، وقد بارك الله في عملي كثيرا، ومع بدء العمل رفعت مبلغ التبرعات ودفعت أكثر مما وعدت بدفعها. لم تمضي على فتح محلي
مجددا 6 أشهر حتى بارك الله في رزقي كثيرا، وقد ازدهر عملي في المحل الجديد وارتفع دخلي سريعا بما لم أعهده حتى في 6 أشهر. كانت زوجتي مريضة وقد تحسنت صحتها أيضا. ثم قال هذا الأخ بأن كل هذا إنما هو نتيجة الإنفاق في سبيل الله. لقد جاء في حديث مفاده أنه إذا أنفق الإنسان في سبيل الله من كسب الحلال يبارك في ماله. انظروا كيف أعطى الله المنفق المذكور ثمرة إنفاقه بعد أن قرر أنه لن يأخذ الأموال بطريقة غير مشروعة، بل أخذ المساعدة وشيئا من القروض وشرع في العمل، فبارك الله في عمله كثيرا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر أنه إذا أنفق الإنسان بقدر نواة التمر من كسبه الحلال يحوله الله سبحانه وتعالى إلى جبل. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا أنه كما أن عجل صغير كما أن عجلا صغيرا يتحول إلى دابة كبيرة، كذلك يزيد الله التضحية التي تقدم من مال الحلال. فالله تعالى يري جماعة المسيح الموعود عليه السلام هذه المشاهد. كما قلت من قبل سأقدم الآن تقرير عن السنة المنصرمة. إن باكستان تحتل المرتبة الأولى من بلاد العالم كله، أما من بين البلاد الأخرى ما عدا باكستان فتحتل بريطانيا الدرجة الأولى، ثم أمريكا، ثم ألمانيا، وتحتل كندا الدرجة الرابعة، ثم الهند، ثم أستراليا، ثم إندونيسيا، ثم هناك جماعة من الشرق الأوسط قد جاءت في المرتبة الثامنة وتليها بلجيكا ثم غانا. من حيث الإضافة في جمع التبرعات في العملة المحلية تحتل جماعة غانا الدرجة الأولى وتليها أمريكا ثم بريطانيا. ومن حيث الدفع على مستوى الأفراد احتلت جماعة من جماعات الشرق الأوسط الدرجة الأولى وتليها أمريكا، ثم هنالك جماعة أخرى من الشرق الأوسط، ثم سويسرا وتليها بريطانيا التي احتلت الدرجة الخامسة، وتليها أستراليا ثم بلجيكا ثم ألمانيا، ثم جاءت كندا في الدرجة العاشرة. كما قلت من قبل بأن عدد المشتركين في صندوق الوقف الجديد إلى هذه السنة يربو على 1,000,000 مشترك، بل هو أزيد من ذلك، وهذا العدد أكثر بقدر على ما أظن 1,600,000 مقارنة بالعام الماضي. فمن حيث الإضافة في عدد المشتركين تحتل الهند المرتبة الأولى في بلاد غير الإفريقية، ثم كندا، ثم بريطانيا، ثم أمريكا. ولكن أكبر عدد من المشتركين الجدد كان في بلاد أفريقية، إذ قد احتلت نيجيريا مكان الصدارة في هذا المجال، ثم الكامرون، ثم غينيا كوناكري، ثم النيجر، ثم بوركينا فاسو، ثم مالي، ثم بنين، ثم تنزانيا، فأوغندا. ترتيب الجماعات الأولى في باكستان من حيث تبرع البالغين هو لاهور، ثم ربوة، ثم جماعة كراتشي. أما ترتيب المحافظات في باكستان فهو كما يلي: الأولى هي محافظة فيصل آباد، ثم إسلام آباد، ثم سرغودا، ثم گوجرانوالا، ثم غجرات، ثم ملتان، ثم عمركوت، نروال، ثم حيدرآباد، فبهار البول. أما من حيث مكتب الأطفال فترتيب الجماعات الكبيرة في باكستان هو: الجماعة الأولى هي جماعة لاهور، ثم كراتشي، ثم ربوة. وترتيب المحافظات هو كما يلي: الأولى هي محافظة إسلام آباد، والثانية هي فيصل آباد، ثم گوجرانوالا، ثم غجرات، وفي المرتبة الخامسة هي حيدرآباد، ثم دير غازي خان، ثم ملتان، ثم محافظة كوتلي في كشمير الحرة، ثم ميرو بوخاس، ثم بيشاور. ترتيب الجماعات الكبيرة في بريطانيا هو كما يلي: وستر بارك، ثم رينز بارك، ثم برمنغهام ويست، ثم منطقة مسجد فضل، ثم ويمبلدون بارك، ثم جيلينغهام، ثم جيم ساوث، ثم نيو مولدن، ثم برادفورد ساوث،
ثم غلاسكو. أما ترتيب المناطق في بريطانيا من حيث جميع التبرعات فهو ميدلاندز تحت المرتبة الأولى، ثم لندن A، ثم لندن B، ثم موديل 6، وهكذا ترتيب في جامعات أمريكا العشرة الأولى، وهو كالتالي: سيليكون فالي، سيتل، ثم درايت وريجينا الوسطى، لوس أنجلوس الشرقية، سيلو سبرينغ، يورك، هيرسبورغ، هيوستن ساوث ودالاس. أما ترتيب أول 5 جامعات محلية في ألمانيا من حيث جمع التبرعات فهو كما يلي: الجامعة الأولى هي جامعة هامبورغ، ثم فرانكفورت، ثم غروس غراو، ثم ويسبادن، ثم مولفلدن، ثم هوسلدورف. وترتيب الجامعات العشرة من حيث دفع التبرعات هو: ريدنمارك، نوائس، ريدبورغ، فيليوسهاب، كوبرنز، هونورو، نيدا، وإنغارتن وفولدا. 3 إمارات أولى في كندا هي كالغوري، ثم وان، ثم وينكور. وترتيب 5 جامعات كبيرة هو كمالي: الجامعة الأولى هي ميلتون جورج، تاون، ثم درهم، إدمنتون ويست، ثم سيسكا توا نورث، وأوتان ويست. 5 جامعات في كندا من حيث مكتب الأطفال هي جامعة درهم تحتها المرتبة الأولى، ثم كالغري نورث ويست، ثم ميلتون جورج تاون، ثم بيسيج ويلتش، ثم أودبارج. لقد وجهت الأنظار من قبل أيضا أن العمل في مكتب الأطفال كما يجري في كندا بأسلوب جيد وبانتظام محكم يجب على الجماعة في البلاد الكبيرة الأخرى أيضا أن يقلدوهم. وأقول بالمناسبة أن مكتب الأطفال يوجد في صندوق الوقف الجديد ولا يوجد في صندوق التحريك الجديد. ترتيب المحافظات في الهند من حيث جمع التبرعات الإجمالي هو: محافظة كيرالا تحتل الدرجة الأولى، وتليها تامل نادو، ثم جمون وكشمير، ثم تلنغانا، ثم كرناتكا، ثم ويست بنغال، ثم أوريسا، ثم أوتر برديش، ثم دلهي، ثم مهارشرا. أما ترتيب الجماعة من هذا المنطق وتحتل جماعة كيرولائي، ثم كاليكت، ثم حيدراباد، ثم بات بريام، ثم قاديان، ثم نور توائن، ثم كالكوتا، ثم سولور، ثم بنغول، ثم بنغادي والشنغر. وما ترتيب الجماعة من هذا المنطلق في أستراليا هو ميلبورن ساوث، كاسل هيل، مونت درايت، بيزت، إليد زاوث، بيليمنت، بيتمن ساوث، زين لوغان، مارتن بارك، وبيليك بارك. وفي أستراليا طرح علي أحد سؤالا وقال: يوجد مكتب الأطفال في مشروع الوقف الجديد، فهل يوجد هذا المكتب في مشروع التحريك الجديد أيضا؟ فليكن واضحا أنه لا يوجد مكتب الأطفال في مشروع التحريك الجديد. التبرع الذي يؤخذ من الأطفال أو يركز عليه بوجه خاص يكون لصندوق الوقف الجديد فقط، إذ هناك مكتب خاص بهم في هذا الصندوق. ندعو الله تعالى أن يبارك في أموال جميع المتبرعين ونفوسهم بركات لا تنتهي، ويوفقهم للتضحية بأموالهم هذا العام أكثر من العام المنصرم، ويزيد عدد المشتركين أيضا. بعد صلاتي الظهر والعصر سأصلي صلاة الغائب على مرحومين. الجنازة الأولى هي للمرحوم محمد أسلم شاد منغلة الذي توفي في 31 من ديسمبر 2015 ميلادي في الساعة 10:40 ليلا عن عمر ناهز 71 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كان مصابا بمرض القلب فذهب إلى المستشفى للفحص، وقال الأطباء بأن صحتك ليست على ما يرام، وأدخلوه في المستشفى. وبعد قليل أصيب بنوبة قلبية ووضع على جهاز التنفس الصناعي، وفي أثناء ذلك أصيب بنوبة الشلل وبنوبة قلبية مرة أخرى، ثم بدأ به مرض الكلية أيضا فظل يخضع لتغسيلها. على أي حال لما أصيب في المشفى بالأزمة القلبية المرة الثالثة صعبت عليه استعادة الوعي رغم الصدمة الكهربائية، وبالتالي فقد انتقل إلى رحمة الله تعالى. إن لله وإنا إليه راجعون. كان والده الحاج صالح محمد منغلة ينتمي إلى قرية 168 و171 تشك بنغلة في محافظة سرغودة،
واسم والدته صاحب بيبي. لقد سافر إلى ربوة 80 شخصا من قرية تشك منغلة تحت قيادة والده الحاج محمد صالح في عام 1955، وبايعوا على يد المصلح الموعود الخليفة الثاني للمسيح الموعود عليه السلام. ولقد ذكر المصلح الموعود عن لقاء هذه الجماعة، وكان محمد أسلم شاد منغلة منهم حيث كان طفلا يناهز عمره 10 سنوات. لقد درس الابتدائي في قريته، ثم جاء به والده إلى ربوة لتسجيله في المدرسة، فسجل في الصف السادس في الثانوية تعليم الإسلام. لقد قال والده وهو يسلم ابنه إلى صاحب زادة مرزا ناصر أحمد الخليفة الثالث رحمه الله، الذي كان آنئذ عميد كلية تعليم الإسلام: أسلم إليك عصفورا فاجعل منه صقرا. فقال الخليفة الثالث رحمه الله: سيصبح صقرا إن شاء الله، وعليه فقد وفقه الله تعالى لاحقا لخدمات كثيرة. لقد أكمل دراسة الثانوية في عام 1961، ثم تخرج بشهادة البكالوريوس من كلية تعليم الإسلام، ثم أنهى دراسة الماجستير في اللغة العربية في جامعة البنجاب، واحتل مركزا مميزا. وبعد الماجستير باللغة العربية وفق لخدمة الجماعة كأستاذ محاضر في كلية تعليم الإسلام بربوة لمدة 14 عاما بدءا من 1966 إلى 1980. فلما أممت الحكومة جميع المدارس والكليات سنة 1973، لعله كان في 74-75، على أي حال بعد هذا التأميم نقلت الحكومة الأساتذة الأحمديين إلى أماكن مختلفة. كان يريد أن يخدم الجماعة فلم يطمئن بالانتقال من المركز، فقدم استقالته وحضر عند الخليفة الثالث رحمه الله، وقدم نفسه وقفا للخدمة. قال له الخليفة الثالث أن يأتي إلى مكتبه وجعله يعمل فيه، وبعد 3 أشهر عينه نائب السكرتير الخاص له. وفي 1982 عينه الخليفة الرابع رحمه الله سكرتيرا خاصا له، وظل يخدم على هذا المنصب في ربوة حتى وفاته. فلما قدم الخليفة الرابع إلى لندن وفق المرحوم للخدمة كسكرتير خاص لحضرته لمدة سنة تقريبا، ووفق للخدمة بوصفه سكرتيرا لمجلس الشورى من سنة 1982 حتى وفاته. لقد وفق للعمل على مناصب شتى في مجلس خدام الأحمدية من عام 1968 إلى 83، كما وفق للخدمة على مناصب شتى في مجالس أنصار الله من عام 1986 إلى 2015، حيث كان يعمل حاليا نائبا لرئيس مجلس أنصار الله. لقد ترك خلفه زوجته و6 أبناء وبنتين ألهمهم الله تعالى الصبر والسلوان ووفقهم للاستمرار بحسناته. أحد أبنائه محمد نير منغلة داعية للجماعة ويعمل حاليا في خلية البحث بربوة، والثاني عتيق منغلة من الواقفين الجدد ويعمل فنيا في المخبر الطبي. يقول زوج بنته: كان المرحوم يتحلى بصفات وميزات كثيرة، كان يواجه جميع أنواع الصعوبات والمشاكل بكل صبر وعزيمة، ولم أسمع قط منه التذمر بالآلام والأذى. كانت حياته كلها وقفا لخدمة الدين، كان ينهمك صباح المساء وليل النهار في إنجاز أعمال الجماعة، ولقد أدى حق الوقف حقيقة، ورأيت ذاك أنا أيضا بأم عيني. يقول ابنه نير أحمد: كان يفيق لصلاة التهجد ويوقظ أهله أيضا وينصحهم بذلك أيضا، كان يقوم بالأدعية الضارعة المفيدة بالحرق والالتياع، كان يستصحب أولاده أيضا عند ذهابه للصلوات بالجماعة. تقول بنته عابدة: كان توكله على الله عظيما، وكان يتحلى بعزيمة ورحابة صدر كبيرة، لم يكن يظهر بلسانه ولا بملامح وجهه مهما كانت المشكلة كبيرة تعرض لها، إنما كان يتوجه لله ويتضرع إليه ويبتهل عنده، وكان يكتب للخليفة للدعاء، وكان دائما يطلب من الخليفة النصيحة في كل أمر سواء كان صغيرا أو كبيرا، كان يهتم كثيرا بأقاربه الفقراء. تقول كنته: كان يتحلى بصفات حاملة كثيرة، كان يتسم بطبع لين، وكان مضيافا ومؤنسا، لم يذكر قط في البيت أمور المكتب، بل لو حدث أن علمنا بأمر ما من الخارج وذكرنا له ذلك قال: إن كنتم قد سمعتم بهذا الأمر فأخبروني أنا أيضا. لم يناقش في البيت أبدا أمرا يتعلق بمكتبه.
كانته هذه هي ابنة الشهيد أسلم بهروانة تقول: وبعد استشهاد والدي أصبح يهتم بي أكثر، ولقد أعطى الكن مكانة سامية في بيته، بحيث كان يأخذ برأي الكن أيضا في قضايا البيت. هذا هو الطريق السليم لتحويل البيوت إلى الجنة. يقول ابن أخيه: لقد رأيته مضحيا بكل لحظة من حياته لخدمة الجماعة والخلافة، وكانت علاقته مع الخليفة تتسم بالمحبة الكبيرة. كتب الدكتور مسعود الحسن نووي: منذ 8 سنوات أتيحت لي فرصة الاطلاع عن كثب على بعض صفات طيبة كان يتحلى بها الأستاذ منغلة، والجوانب البارزة لسيرته هي أنه كان جد متواضع، وكان يتسم بأخلاق عالية. ألفيته مواسيا ومؤنسا وخاليا من الغرور والنفور، ومتواضعا جدا رغم إصابته بمرض السكري وارتفاع ضغط الدم والمرض في القلب. كان يواظب على أداء الصلاة الخمس في المسجد، كان مخلصا جدا للخلافة وخادما وفيا لها. يقول أحد العاملين في مكتب السكرتير الخاص بربوة السيد بشير أحمد: لقد أتيحت لي فرصة العمل معه ل22 سنة، ولقد عاملني فيها بكل محبة، وعاونني فيها بكل شفقة، وأرشدني على الدوام. ثم يقول أحد العاملين الآخر في مكتب السكرتير الخاص بربوة السيد وسيم: كان بيتي مجاورا لبيت السيد منغلة. مرضت والدتي مرة، فظل السيد منغلة يسألني عن صحتها مرة بعد أخرى. ويقول السيد ميرزا داود أحمد، وهو أيضا أحد العاملين في مكتب السكرتير الخاص بربوة: لقد عملت مع السيد منغلة لمدة 24 عاما، ولقد أعطاني دوما ثقة كبيرة. كان يشرف على كل عمل ويرشد لإتمامه، وإن حصل أن انزعج منه أحد سبق لدعوته إليه فواساه وشاطر خاطره. يقول السيد خالد عمران، وهو يعمل في الحراسة أيضا، الحراسة الخاصة أقصد: لقد كان يتحلى بميزات شتى، إلا أن صفة العفو والصفحة كانت بارزة فيه، مهما كان منزعجا أو عاتبا على أحد العاملين، إلا أنه كان يعفو عنه فورا عند اعتذاره، وكان يصفي قلبه تجاهه. ويقول السيد سليم ظفر الذي يعمل في مكتب السكرتير الخاص هنا: أرتبط بالسيد منغلة بواسر وشيحة قديمة، ولا أذكر أنه تشاجر مع أحد أو سخط على أحد بشكل دائم، وكانت الابتسامة تعلو ثغره دوما. يقول السيد عطاء المجيب راشد إمام مسجد الفضل بلندن: كانت لي معه علاقة طويلة المدى، لقد علمنا سويا في مجلس خدام الأحمدية على مناصب شتى، أي قد عملنا مع بعض في مناصب شتى، ثم بقينا على التواصل لاحقا أيضا. كان يتميز بحب الخلافة والتقدير لها وبالشعور بالمسؤولية. كانت تسنح لفرص كثيرة الاتصال به للحصول على معلومات شتى بأمر من الخليفة الرابع رحمه الله في أيام تسجيل برنامج لقاء مع العرب وبرامج الأسئلة والأجوبة الأخرى، فكان يرسل المعلومات المطلوبة بكل سرعة، وبالتالي كنت أقدمها إلى حضرته رحمه الله. يقول السيد ملك نسيم: كان يعمل على منصب المهتم المقامي بينما كنت أعمل كناظم لخدمة الحلق في ربوة، وفي إحدى المرات وقعت حادثة مرور، فجاء إلى بيتي في الساعة 12:30 ليلا على دراجته وقال لي: لقد حدث في فاصل البلد حادثة، هناك عدد جرح، فاذهب بالخدام فورا، فقد آمنت لك السيارة، فاذهب وقم بتوفير الدم لمن يحتاج إليه من هؤلاء الجرحى. يقول ملك نسيم: كان البرد قارسا، فقلت له: اشرب الشاي يا سيد منغلة. قال: ليس هذا وقت شرب الشاي، لأن الناس يموتون هناك، فاذهب إلى هناك فورا. كان في ذلك الوقت مصابا بالإنفلونزا والحمى، ومع ذلك كان الشعور بالمسؤولية عنده قويا لدرجة وصل بنفسه إلى ناظم خدمة الخلق على دراجته، وجهز فريقه وأرسله للمساعدة. الصفات التي ذكرها الناس سواء أولاده وغيرهم ليست فيها ذرة من المبالغة، ولقد ذكرت سابقا أيضا أن صفاته كانت أعلى وأكثر مما ذكر.
كانت علاقتي معه ممتدة على مدى بعيد، وعني درست على يده لبعض الأيام في الكلية في بلاد الفترة، في بداية الفترة التي جاء فيها التدريس في الكلية، ثم عملنا سويا في مشروع الأحمدية وفي أنصار الله، ثم كانت لي علاقة مباشرة فعالة معه لما عين الخليفة الرابع رحمه النظر الأعلى واعتبر منصب الخلافة، كلما أعطيته عملا ما أنجزه. كان يتسم بالتواضع الجديد. ندعو الله سبحانه أن يرفع درجاته وعمله بالرحمة والمغفرة، آمين. الجنازة الثانية هي لسيد أحمد شبير جوئي ابن الحكيم صالح محمد جوري، كان يسكن في بلجيكا وتوفي عن عمر يناهز 67 عاما، الله إليه راجعون. كان يعمل هناك نشاطا اجتماعيا، كان مواظبا على الصلوات، كان مشفقا ومهتما برعاية الفقراء وصالحا ومخلصا. ثم قد ترك خلفه بنتين وثلاثة أبناء. أحد أبنائه أسامة جوئي تخرج من الجامعة الأحمدية في بريطانيا ويخدم الجماعة الآن في جزيرة ميوتي، وهو لم يستطع أن يشترك في الناس والديه لكونه في ميدان العمل. لقد صرح الأطباء أنه لا علاج ناجع لمرض السرطان الذي ألم بأحمد شبير جوئي، وقال بأنه لم يبقى من حياته إلا بعض أيام فحسب. كان الداعية أسامة جوئي موجودا هنا في تلك الأيام، وكان قلقا تجاه مرض والده، إلا أن والده قال له: واجبك أن تكون موجودا في ميدان العمل، فلا تقلق تجاه اعتدال صحتي، بل اذهب وانجز ما فوض إليك من عمل من قبل الجماعة ومن قبل الخليفة. فأرسله قصرا، وبعد إرسال ابنه بأيام قليلة انتقل رحمته تعالى، رحمه الله رحمة واسعة، وألهم الله الصبر والسلوان لأسامة جوى المشغول حاليا في خدمة الجماعة، ووفقه لخدمة الدين أكثر من ذي قبل، وأن يكون محققا لرغبات والديه بفضل الله سبحانه وتعالى. إن المتخرجين هنا من الواقفين الذين يتخرجون دعاة ومبلغين يقومون بأعمال رائعة، وفقهم الله تعالى للحفاظ دوما على هذا التواضع والكفاءة للعمل والعزيمة العالية، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.